اكسيون. هادي شحال البنات بتقسمت معكم مشترياتي من اكسيون. المهم هاد النهار قلت نتقاسم معكم قبل ما ننسى، parce que ديما كنشري وكنسى، ما بقاش عندي مع التيك توك والتصوير وداكشي وكنسى نصور لكم. المهم غادي نوريكم كاع الحوايج اللي شريت هاد النهار. نبداو بهاد la box هادي شريتها باش ندير فيها la litière المش ديالي، لحقاش داك le bac à litière اللي عنده صغير عليه، شريتو له غير صغيور، دابا ولا كيكبر، ومع هنايا ما عندوش هاد les bords هادو طوالين، من كيدير حوايجو كيبقى يدير هكا لرجليه، كيطير ليه داكشي وكيبقى يطيح ليه منه ومنه وكيوسخ ليه الدعوه. المهم شريتو له هكا، غادي نديرو فيه la litière ديالو. شريت عاوتاني هادي الشطاطه هالا كدير داكشي ديالها ديال ال détox وكلشي. قلبت على ديك ديال الفخيز ديال الزاج ما بقاوش يمكن، du coup شريت هادي بالبلاستيك. شوفوا كيفاش دايره، كتحليها بحال هكا، هو بيلي غادي يحرم عليا، غادي يطيح لي التليفون عاود. كتهزيها بحال هكا وعندها السقيقيه بحال هكا، كاين بزاف ديال les couleurs. شريت انا هادي ال rose وفيها اربعة ديال les gobelets لداخلها، هما اربعة ديال les gobelets، وتقدري تحليها تقلعي كاع هاد القفايه ولا غير من هنا تعمريها. انا غادي نبقى ندير فيها حتى انايا des infusions à froid détox وداك الشيء. كنحاول نقص في الوزن ونتبع واحد النظام غذائي زوين باش نقص دغيا في الوزن، mais bon بلاتي عليا. عاود شريت هادو خليط ديال الزرارع، بلاص ما نشري الشيبس وداك التخربيق، ملي يجي هكا الجوع وكذا نبغي نقرش شي حاجة في فمي ناخذ هادو، واخا هما تا هما caloriques mais صحيين. ثاني شريت هاد les 3 crèmes هادو اللي déjà كان في اكسيون، les sérums ديالهم. هادي ب la vitamine C، déjà مجرباها وفعاله البنات، السيروم ديالها فعال. du coup غادي نتيستي الكريم ونشوف واش حتى هي فعاله ولا لا. بيني بالك منها، شوف فين طلع، شوف ها هو طلع في لا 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 لا، لا فين غادي ندير له la litière بعدا. وهذا غادي ندير لك هنايا، راه تبقى دير هنا شي حاجة وراني مانيش دايرة لك لا طراب لا والو، attention. وهادي ب l'acide hyaluronique، j'ai toujours du mal à le dire. وعاود هادي بالنياسيناميد. المهم هادو des primers crème، ديروهم قبل الماكياج، ولا الا ما كنتي كاع كديري الماكياج ديروهم غير هما بوحديتهم. نتيستيهم البنات ونرد عليكم الا كانوا زوينين. بعدا les sérums، surtout هذا انا جربت، surtout هذا شربت شي 4 ولا 3 ديال القراعي وحاليا مازال كنديرو، زوين زوين زوين، surtout الا كنتي كتستعمليه الصباح والعشيه. انا دابا كنستعملو غير الصباح، والعشيه كنستعمل نياسيناميد، كيحيد les taches. هذا راه garanti البنات، déjà مجرباتو، الا لقيتو في اكسيون شريوه. شوفي نوريك، شوفي النعس، شوف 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 شوف، عجبوني الحال. المهم عاوتاني شنو شريت من اكسيون؟ شريت هاد اللعيبة هادي ديال النحل، ديال النحل، ديال الناموس والدبان وداك الشيء، كما راكم تشوفوا هنايا ديال الضو. بكري كان عندهم prise كتركبها في ال prise وكيشد كاين في الليل من كطفي الضو كيبقى داك الضو شاعل، كيمشي تما الناموس كيقتلو. دابا داروها بحال هكا، غادي نحلها دايما ونشوف كي دايرة لداخل. ها هي كيفاش دايرة البنات، كبيره، يعني هنا غادي يبقى يتشعل الضو وهنا اللي غادي يبقاو يتقتلوا دوك الناموسات. يمكن هنايا كتحايد كيطيح هنايا وترميه، زوينه. غادي الا شفتها خدمت لي غادي نسيها هاد الليلة، ولا شفتها خدمت لي غادي نزيد وحده للبيت، غادي نديرها في الكوزينة وحده في البيت. après شريت هاد les barres chocolatées ديال هاد la marque هادي، زوينين. ensuite شريت الشيبس ديال البنان، ماشي الشيبس ديال البنان، البنان ميبس زوين احسن من كيما قلت لكم كنحاول ناكلو داك الشيء صحي، وانا كيعجبني نقرقش الصوالح، الشيبس، بوب كورن، زريعه مال حياتو. شريت هادو، déjà حليتها ونقبت بيها شويه. عاوتاني شريت البيري des friandises ديالو، هادو كي مزيانين باش ما يتكولوش الشعر في l'estomac، حيت هما كيلحسوا ريسانهم باش يحيدوا الوسخ وكلشي، كيديروا la toilette ديالهم بوحدهم، كيتوضاو كما كنقولوا، du coup الشعر كيسرطوه. du coup قالك هذا كيساعدهم باش ما يتكولهمش الشعر في l'estomac. نتيستيو ونشوف. شريت عاوتاني هاد التيجانات هادو ديال باردين، كديرهم في الماء بارد وكيطلقوا بلا ما ديريهم المحامي ولا les glaçons. هذا بالليم، وهذا بالليمون نعناع، وهذا ب les fruits rouges، هذا بال fraise وبال framboise. ensuite شريت هادو، شريت منهم جوج البنات، كانوا داروهم هادي شحال وقطعوهم في اكسون ديال فين كنكون، ودابا رجعوهم. هادو ديال الراس بالنياسيناميد، ينقي لك الجلدة ديال الشعر من القشره، يعاون باش ان شعرك. ينبت et tout. Du coup عاود شريت منهم جوج. شريت ال sirop ديال التمر، كنت déjà شريتهم من عندهم، زوين بزاف، en plus bio. حتى هادو من الحوايج اللي كنحاول ناكل في بلاصة السكر، ال sirop ديال التمر ولا العسل. Ensuite شريت هاد فريتشات صغيرين هكا من ندي معايا الماكلة ملي كنكون غادية للخدمه، وليت كن consommer بيهم بزاف. شريت واحد جوج ماسكارات. شريت هذه ديال Max More، كان عندهم اصلا غير هاد جوج ماسكارات، هذه ديال Max More، ديك la marque اللي كتبيع اكسيون، وهذه ديال Maybelline. Donc غادي نتيستيهم ونشوف الا زوينين ولا ماشي زوينين، غنديباني بهم وصافي. ما وليتش كنماكيي بزاف. هاد النهار بان لي درت شوية المكياج ولقيت ما عنديش الماسكارا، عندي واحد الماسكارا صغيرة ديال Yves Saint Laurent كانت عندي في ال sac ديالي، ديباني بها. Du coup شريت هادو. Ensuite شريت هذا عاود، هاد اللعيبة هادي باش كنفيكسي الشعر. انا شعري كيدير لي frisottis بزاف، du coup شريت هادي. Ensuite شريت هاد les sacs poubelle هادو ديال 10 لتر، كندير فيهم la litière، لوسخ ديال la litière ديال بيلي مش ديالي. عاوتاني شريت هاد la crème زوينة هادي هي البنات، والله كترطب الشعر مزيان. هذا leave-in conditioner kératine plus، هذا زوين، frizz control. Déjà تيستيتو، كمات القرعة بيضاء. Du coup شريت وحده اخرى، زوين للشعر، كيرطب الشعر مزيان، بلسم للشعر بلا ما تغسليه، زوين بزاف البنات. بقى لي هنايا الماكلة ديالي، وهادو des ساشيات فيهم اللحم وداكشي humide، ما كيبغيش ياكل les pâtés. شريتو له، في الاول كان ياكلو، حتى لي من بقيت نشري له هادو ولا كيفضل لي هادو على ال pâté. من كنحط له ال pâté ما كياكلهاش كاع، ما بقيتش كنشري له، كنشري له هاد الساشيات هادو، زينين احسن من ال pâté. Du coup كيكون فيهم، ما كيكونوش قاصحين، كيكون فيهم شوية ديال الماء، du coup كيعجبوه. شريت هذه عاوتاني، هذيك النهار شريت له حبه وعجباتو وعاودت شريت له. هي بحال الصوبه وفيها مرصويات يمكن ديال اللحم وداك الشيء. ثاني شريت له هادو دايرين بحال الكروكيتات ديال السنين، باش السنين يكونوا نقيين وزوينين في صحة جيده. راه معروفة هاد Dentalife، حتى كاين حتى ال version ديال الكلاب وديال الحيوانات الاخرين يمكن. Du coup شريت له بها جوج. وشريت له عاوتاني هاد les sticks هادو، كيحمق عليهم. شريت له هادي ديال ال saumon وهادي ديال الدجاج. هو ها يشوف راه فرحان، كيحمق عليهم. كنعطي له كل نهار جوج حبات، كيموت عليهم. ها هو، شوف شوف، ها هو جا، ها هو جا، ها هو جا، ها هو جا. عاوتاني شنو اخر خديت له؟ هادو دايرين بحال الصوبه، هادو ساشيات، غنوريكم الداخل كيفاش دايرين. ها هو كيكونوا بالدجاج بال saumon، زوينين بزاف، كيحماق عليهم. عاوتاني حتى هادو كيشوفني جبدتهم له، ها هو جا. واخر حاجة les croquettes ديالو، كاين هادو لقيتهم في Action، la version ديال les juniors و la version ديال الكبار ديال les seniors. Du coup هو مازال ما قفلش عام، خصو ياكل حوايج ديال les juniors. اروح لهنا، خليني نكمل. Du coup شريت له هاد les croquettes هادو، عجبوه بزاف، راه صافي كمل الساشيه اللي شريت له ديك المرة وعاودت شريت له. Voilà البنات، هذا ما كان لهاد ال haul هذا. تهلاو في راسكم حتى ال haul الجاي ان شاء الله. يلا قولهم سلامه، قولهم سلامه، قولهم سلامه، بسلامه عمر.